السلام عليكم متابعي العزاز ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يوصلكم هذا الفيديو بصحة والسلامة ولهنا وبزايد الرزاق. الحمد لله على هاد امطار الخير، اللهم ليك الحمد. الله يعطيها لنا ان شاء الله على قد النفع يا ربي، والحمد لله علينا والحمد لله على هاد الامطار الخير اللي طاحت في بلادنا، اللهم ليك الحمد. يلا نبداو على بركة الله بلا ما نطول عليكم الفيديو، وقيلا كنطول عليكم الفيديوهات قولوها لي. نبداو على بركة الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. يلا ديروا وحيدون. يلا صاحبة القصة قالت عايشين في الدار جدي وجداتي والأم ديالي وخوتي والأب. أنا هي الكبيرة في خوتي وكنت كبيرة. المهم يلا أنا كي بديت توظفت بديت نخدم، والأب ديالي مات الله يرحمه، بقاو خوتي صغار مازالين كيقراو، وكاين واحد الأخت ديالي تبعاني شوية، ولكن الام ديالي كانت زعما كتولد تعطلات، فاش ولدتني انا تعطلات بزاف داكشي باش خوتي اخرين بقاو صغار. ولكن واحد البنت بيني وبينها غير شي كدرت انا 4 سنين خلقت البنت اللي مورايا. المهم باش تفهموا القصة اللي بغيت نقول لكم، وبقيت غادا هاد انا بديت كنخدم، الاب ديالي مات الله يرحمه، مرض دينا للطبيب، هادي مات صافي، وصلت ساعته مات الله يرحمه. بقيت انا خدامه، انا هي الاب عليهم، شكون اللي غادي يخدم؟ ما كاينش، انا اللي خدامه على خوتي وامي وجدي وجداتي، كنتهلا فيهم وحسبت راسي انا هو الاب ديالهم. اللي بغى شي حاجة كنشريها له، نتقدى، نعطي الوالدة ديالي، نجيب التموين، نجيب كلشي، ما مخليهم مخصوصين حتى من حاجة. اللهم لك الحمد. خدامه انا، واكلين شاربين، ما كنبغيش نخليهم يحسوا بالفراغ ديال بالله. هو فاش كان با الله يرحمه، كانت فاش مات با الله يرحمه كانت ناقصه منهم، زعما نقصاتهم شي حاجة، ما كنبغيش نحس تقول لي الوالدة راه شي حاجة ناقصه، راه هادي ناقصه، خصني كيما كان الوالد ولا اكثر نزيدهم. وبقيت خدامه وقتي وصحتي كلها عطيها لخوتي والوالديه. المهم حتى حاجة ما غالية عليهم. كنخدم يلاه يلاه يلاه، خوتي راهم بدا كيكبروا يلاه يلاه، حتى كبروا خوتي شوية، ولكن راه ما خدامينش. انا اللي كنخدم. تعرفت على واحد الانسان، تعرف عليا، السلام عليكم، بغيت نتعرف عليه، بقيت نتعرف مع تعرفت عليه، كنهضروا انا وياه غير في التليفون، ما كنتلاقاوش، قليل قليل قليل، شي نوبه في شي قهوة بالزربه ونمشي بحالاتي، غير في التليفون يلاه يلاه. المهم تا جات واحد الوقت قال لي ودي راني بغيت نجي نخطب، قلت له بغيتي تجي تخطب مرحبا، ولكن عندي شرط. قلت له، قال لي شنو هو؟ قلت له راه عندي والديا، ها شنو كاين ها شنو كاين، انا غنخدم عليهم. قال لي ماشي مشكل، بغيتي تبقاي خدامه خدمي، بحيث ما يمكنليش الا تزوجت وخليت والديا انا اللي مسؤولة عليهم. صافي هاد الشيء قال لي سانا دابا نقولها للوالده. واحد النهار حتى جاب مو وجاو خطبوا، جاو يخطبوا من هذا. قلت لامي ها شنو كاين ها شنو كاين، وحقا هو جاب مو با، جاب مو با حتى هو ما عندوش الاب ديالو، جاب مو جا خطبني، تفاهمنا صافي، كل واحد مشى بحالاته، ما كنتلاقاش به، واخا تخطبت ما كنتلاقاش به، مع كنخدم ما كنساليش، وإلا كانت شي حاجة مولي كتجي. المهم فاش جاو خطبوا قالوا لنا حقا فوقاش غادي ديروا، قالت لهم امي فوقاش العرس، قالوا لها ودي، قالت لهم امي العريس من دابا عام، من هاد كان خطبوني في الصيف حتى الصيف الجاي. قالت لك امي مازال وقت عندنا باش نوجدوا باش نشريو حويجات، ماشي مشكل. قالت وليت كنخرج لي لقيتها كنشريها لراسي، كنشري بيجامات، كنشري ملابس داخلية، اي كي اي عروسه كتوجد راسها. وكنعطي حتى لامي كنقول لها شوفي ها الفلوس الا بغيتي تخيطي شي حاجة انت ولجداتي وجدي والخوتي، شري لهم حتى هما حويجات على تساع، كل حاجة الا وجدناها راكي عارفه امي غيدي بوحدي، الا حاجة اللي وجدات حيدات علينا راه هذا. قالت لها واخا. المهم كنشريو ودايرين في الخطبة، راه نهار العرس، نهار العدول غادي يجيو، نهار العدول نهار يكون برزة غادي يجيو العدول ديك الساعة نتكاتبوا. هادشي علاش متفقين، العدول غادي ضرب الصداق غادي تضرب نهار العرس، ماشي مشكل عادي، كلشي بشحال من واحد كيضرب هكذاك حتى نهار العرس، كاين اللي قبل العرس، كاين غير. المهم. بقينا يلاه يلاه. المهم مرة مرة كيعيط لي، كنخرج انا وياه القهوه، كنجلس، كنقول لي، كنقول له ودي راني ما كنساليش مع الخدمة وكنجي عيانه، صافي ماشي مشكل. المهم الراجل كنقول له شي حاجة كيقول لي واخا دابا نقولها لمي، واخا دابا نقولها لمي. ما ديت ما جبت، كنقول عادي السيد راه مو هذيك ومن حقه يقول امي، ماشي عيب. المهم قرب العرس صافي ما بقاش، بقات غير شي 2 سيمانات. جات عندي عكوزتي، السلام عليكم. وعليكم السلام. يلا تمشي تشوفي بيت النعاس هي والراجل، زعما قلت غادي يجي الولد نمشيو انا وياه نشوفو بيت النعاس، ولكن جات مو. خرجت انا وياه امو وانا دانا، مشينا لسميتو كنشري هادي دير هادي شوف هادي دير هادي. الحاجة اللي كنبغيها كتقول لي مو لا هذيك ما عجبتنيش، بغيت هاديك. قالك شفت واحد بيت النعاس عجبني، قالت لي لا ما بغيتوش بغيت هذا. قلت كنقول واش انا اللي غادي نشريه ونعس عليها ولا هي؟ حتى عييت كنقول لها واخا. كاين فاش كنقول للولد كيقول لي ماشي مشكل عادي. قلت لها واخا، شريت بيت نعاس في داكشي اللي بغات هي. وليتي الا شريت غير شي ملايه ولا couvre-lit راكو عارفين، كتقول لي لا بغيت هذا. الحاجة اللي جيت نشريها كتقول لك بغيت هذا، ماشي مشكل. شرينا داكشي اللي بغات هي شريناه، وانا عاود ديت فليساتي تقديت شي حاجة خاصة بيا جبتها لدارنا حتى نديها معايا كي كتدي هذا. صافي تقدينا شرينا بيت نعاس، دوزنا واحد اليومين. عيطات لنا قالت لنا خصكم زعما لا بيت نعاس كنمشيو حباب العروسة كيمشيو. مشينا انا وامي شفنا قدينا بيت النعاس، صوبناه قدينا لمطنا. المهم صافي رجعنا بحالاتنا، بقينا جالسين. بقات شي 4 ايام العرس، بدينا كنوجدوا العرس، انا كنوجد هما كيوجدوا، سير من هنا جي من هنا. المهم حتى جات نهار العرس، نهار الحنة بعدا جيت نمشي للحمام، جات عكوزتي حيت غادي يديروا العرس معانا، هما ما غيديروش العرس في دارهم. جات عكوزتي العرس كعارفه كيمشيو ليه الحمام غير البنات صحابات العروسة والعروسه صافي وخوتها وبنات العائلة وبنات الجيران، صافي هادشي اللي كيمشي. قالت لها حتى انا نمشي معاك للحمام، قالت لها واخا عادي يلا تمشي. مشات معانا للحمام، دوزنا، قالت مشات للحمام معانا وهادي واختي وكنا صافي ضاحكين ناشطين ما كاين حتى حاجة. جينا من الحمام مشينا عند الكوافوره، مشات معانا وهي فين ما مشينا هي معانا. والحاجة اللي قلت للسيد كيقول لي امي، ما كنقول ماشي مشكل مو هادي. قالت انا فاش مشينا للصالون كاين اختي وكاين بنات الجيران، قلت لديك الكوافوره الله يرحم الوالدين اللي بغات دير شي حاجة صوبيها لها وانا نخلص على حسابي. هاد البنات عارفين القاعدة ديال العروسة شحال هادي كانت، حتى دابا راه ما بقاش هادشي. كانت العروسة فاش كيمشيو معاها الناس، كانت الناس كتكري الحمام، شحال هادي كان كيتكري الحمام باش كتغسل العروسة والعائلة وكلشي صحاباتها وكلشي. اولا الا ما كراوش الحمام كتدي صحاباتها ولا بنات الجيران كيخلصوا عليها، كتخلص عليهم هي. ها الوزيرة ها الوزير راكو عارفين ديك القاعدة شحال هادي كان الوزير والوزيره. المهم عاود فاش مشيت للحمام خلصت عليهم، فاش مشيت للصالون كذلك خلصت عليهم. جينا صافي سميتو الخزانة كاينه، ال groupe كاينين، وحنا هذا نهار الحنة. داك النهار غادي نحني، داك النهار غادي نحني، النهار اللي غادي نحني فيه صافي. جيت من الصالون صوبت، جيت قلت باش نحني، حنيت العكوزة حدايا. المهم درنا الحنة، درت الحنة ديالي غير مع صحاباتي والعائلة هكذا صافي، المقربين المقربين بزاف. دوزنا نهار الحنة، حنيت انا، حنات اختي، حنا وبنات الجيران كلشي حنا. لا غديه العرس صافي كلشي كاين خدام، الجوق الدنيا كلشي خدام، الدنيا زوينة وعباد الله وحتى الناس جايين، الدنيا حتى لهنا. جيت المهم جات النقافه كتلبس لي حوايجي، راه كلبسات لي القفطان كتقاد لي. اختي جات لابسه قفطان، لابسه حويجاتها وشافتها العكوزة، قالت لك تبارك الله على اختك كي دايرة، طلعت غزاله احسن منك. قلت لها انا تبارك الله راه اختي زوينة، علاش؟ قالت لها عجباتني وهذه هي اللي غادي ندير ولدي. قلت لها خالتي واش كتضحكي؟ قالت لها كنهضر بنيتي، علاش كنضحك؟ هذه هي اللي صالحه لولدي نديها له، تبارك الله عليها غزاله. قلت كنقول لها واش بنيتي؟ كتقول لي كنهضر. شويش دخلت امي قالت لها راني غادي ندي هاد البنت هادي ما بقيتش دايرة. قالت نقافه حيدي لها هاد القفطان، هاني قلت لكم راه دايرين ضرب الصداق حتى نهار العرس، بحال دابا داك النهار عاد غيديروا الكاغيط، مازال ما دايرينش الكاغيط، هما اتفقوا باش يديروا ضريب الصداق نهار العرس، غير اتفقوا صافي، قالوا حتى نهار العرس ويديروا الكاغيط. هي البنت قالت للراجل انا ما نديرش الكاغيط حتى نهار العرس ديالي عاد نديرو، بقاو هكذاك. جات امها قالت لها ودي راني بغيت هاد البنت نديها لولدي، هي اللي غندي انا، ندي هادي ما نديش هادي. بقات كنقول لها امي، قالت لها بنتي ويلا بغات ما عندنا ما نديرو الناس على برا وهادي وهادي، شنو غادي نقولوا للناس؟ ما شافنا حد صافي. الا كانت بغات عيط، قالت لي عيطات لاختي، جات اختي قالت لي حيدي القفطان، حيدت القفطان لبساتو لاختي. قالت لها اختي واش سمعتي شنو قالت؟ راه بغات تتزوج لك ولدها السيد اللي غادي بغا ياخذني انا، راه قالت لي غادي قالت لها وا الا بغات هي ما عندي ما ندير، كل واحد كيدير لي فرزقو. قالت لها واش انت موافقة؟ قالت لها الا بغات علاش ما نوافقش، كاين شي واحد اللي ما يبغيش داك الولد. قالت لك بقيت غير كنشوف اختي سبحان الله العظيم، قالت لك بغات حتى امي قالت لها ما عندنا ما نديرو بنتي، وراكي كتشوفي الناس واش غادي نقولوا لهم لا، ودابا ما عرفنا حد، انتي هاد السيد غير تلاقيتيه ما بينك وبينك ما بينو وبينك والو، حنا خلينا نديرو العرس وصافي، الناس هادي ما غنضيعوش راسنا، ما نديروش الفضيحة. قالت لك جات جداتي، قلت لها جداتي شنو كاين؟ قالت لها بنتي خليها الا بغات تديه خليها، كل واحد كيدير لي في رزقو الله يعطيك السر. حيت قالت لك القفطان عطيتو لختي لبسوه لها، مشيت قالت لك انا لبست واحد القفطان قالت لك شوية هكدايا، ومشيت بحالاتي للكوزينه كنغسل الماعن وكنبكي، ما حضرتش قالت لك في العرس، مشيت غير كنجمع الدنيا ونغسل. جات شداتني جداتي قالت لي شوف بنتي ما عرفتيش الخير فاش كاين، الا ربي ما عندكش الخير في هذا الراجل وسيدي ربي نقدك منه، ثقي بيا. قالت لها بنتي انا كنفهم اكثر منك هاد السيد. قالت لها واش كتبغي؟ قالت لها راه ما عمرني بغيتو، غير تلاقيتو وقال لي الزواج وما بينو وبينو حتى شي حاجة، ما كتبغيش. قالت لها ما كنبغيش وما بينو وبينو حتى حاجة غير، ولكن راه نهار عرسي وهادي وشاريه الحوايج وشاريه. قالت لها ماشي مشكل، كلشي خلفو سيدي ربي دبر راسو، بغات السيدة اختك صافي. قالت لك حقا فاش عيطات السي البنت على العريس قالت له شنو كاين شنو كاين، قال لها اللي بغاتو مو بغيتو حتى انا ما كنخسرش الخاطر لمي، حتى الولد ما بغاش قال لك يخسر الخاطر لمو. المهم خرجوا اختها، تبرزات اختها، ضرب الكاغيط مع اختها، تجوج بختها، دا اختها للدار. بقيت انا قالت لك عادي ما بينيش وبينهم، دوزنا العرس، خملت مع امي، صوبنا، رجعت لخدمتي كنخدم بسلام، كنمشي كنخدم هادي ونجي. قالت لك خويت راسي من شي حاجة سميتها الجواج، كنخدم وكنصرف على والديا وغاديه بال système باش غادية في الاول. واخا كتجي اختي عندنا هي وراجلها قالت لك ما كنشوفهم، الا كانوا تما فاش كنجي من خدمتي كندخل لبيتي صافي. قالت لك ما بغيتهمش وما نشوفهمش، ما بينيش وبينهم. بقيت هكداك يلاه يلاه. قالت لك اختي حبلات النوب الاولى، كانت كتوحم، وقالت لك وداك الشيء مشات بعدا فاش تزوجات مشات. قالت لك الراجل ما عندوش شي كلمة قدام امو، اي حاجة بغا يديرها كبيرة ولا صغيرة راه كيتشوار شوار مو وري ري مو. اختي الا بغات تجي عندنا تتشاور مع مو، الا بغات مو وتجيبها مو وتجلس معاها وتردها. فاش كتقول له كيقول لها راه اللي قالت لك امي ديريه. قالت لك ما عندوش شخصية قدام مو. الانسان كي كنقول الوالدين يدير الوالدين واللي قالوا الوالدين هما اللي كاينين، ولكن كاين شي حوايج راه ما خصش الانسان كيبقاو ما بين المراة والراجل، ما خصش العجوزة تدخل فيهم، ما خصش العجوزة تدخل فيهم. بحال دابا الزواج هو التالية دخلت قالت له ما بغيتش هادي، ولات بحال اللي كتعز البطاطا ولا مطيشه، هذا ما بقاش زواج. المهم قالت لك البنت انا فوت امري لله سبحانه وتعالى وخليتهم. كي قالت لي جداتي برداتني، قالت لي بنتي ثقي بيا راه اللي جايك حسن، راه الخير ما اختاره الله، يمكن ما عندكش الخير مع هذا الراجل صافي. قالت كبرت خدامه اصلا مولفه الخدمة ما بين زعما ما كنبغيش صافي دبر راسو. اختي حبلات دوزات معاها المحنة مع عجوزتها والشغال وتماره، اختي ما مولفاش قالت لك الشغال في دارنا غير الكلاس ومفشه، غير امي اللي كتقضي الشغال، انا فاش ما كنكونش خدامه. وفاش مشات لتما حرتو عليها بالشغال النيت، ولات قالت حالتها مع لوحم مع الولده. قالت المهم خرجت كتولد، بقات يلا تا كملت 9 شهور. كملت 9 شهور شدها الحريق، كتغوت شاده الحريق. عيطات الراجل قالت له تديني للطبيب، قالت له مو ماشي دابا، راه عاد بداها الحريق حتى يجهد فيها الحريق مزيان عاد نديها، غير سير تجلس راني عارفه فوقاش غادي تولد. مشى الراجل، حيت قلت لكم ما عنده كلمة قدام مو، راه كلمة هي ديال مو. البنت كتقطع بالحريق والسيد جالس، البنت كتقطع بالحريق حتى دازت مع شحال من ساعة. عاد جات عنده العكوزه قالت له يلا نوض دابا نديوها للطبيب. فاش وصلوها للطبيب دخلوها لبيت الولده، قلبوها لقاو التيله اللي في كرشها مات. علاش؟ فاتو الولده، فاتو قتل الولده. وفاش كيفوتو كتطرطق السقيه وداك الشيء، صافي داك التيله اللي كيكون بحال كيموت، بحال واش الاكسجين اللي كيتالا لهم، واش شي ما كيشربوا التيله بداك الكرش باش كيموت. المهم قالت لهم الطبيبة تعطلتو ديك القابلة ودازو قتل الولده وراه مات هاد الشيء اللي في كرشها. رجعات مات صافي، رجعات البنت بحالتها ارتاحت دوزات. قالت كستسقط الخبار، قالت لي امي راه اختك راه ولدات وراه مات لها شنو صافي. قالت انا ما عندي غرض، ما عندي سوق دبر راسهم، بقيت هكذا. قالت حبلات اختي النوبة الثانية، حبلات اختي النوبة الثانية وولدات ولد. وداك الولد فاش خلاق جلس معاها نهار اللي غادي تخرج من السبيطار مات الوليد. باش مات جاتو سكته قلبية ومات، صافي ماشي من اهل الدنيا، صافي مات الله يرحمه. قالت لي بقات كتقول لهم اختي راه هاد نوب اختي، هاد الشيء اللي درتو في اختي هو اللي خرج فيها، يمكن اختي دعات فيها. قالت اختي انا ما دعيتش فيها، قالت لها قالت ما عمرني ندعي في اختي وما ندعيش فيها، كتبقى اختي تدبر راسها. انا قالت خويت دماغي، وزائد داك السيد ما كانت عندي به حتى شي حاجة، اللي كانت بيناتنا هو اللي خطبني وغادي نتزوج به، صافي مشى بحالته الله يهني. قالت انا ما عمرني دعيت فيها وما غندعيش، صافي بقيت. قالت انا خدامه وغادا هذا مقابله وكتدعي معايا جداتي وتدعي معايا بنتي امي، يلاه يلاه سيري حالي جا حال. قالت حتى تلاقيت مع واحد ولد الناس، تلاقيت مع واحد ولد الناس شافني جا عندي، قال لي بغيت نهضر معاك. قلت له ودي راني ما زعما ما عنديش الوقت باش نهضر ولا هذا. قال لها بغيت نبغي منك جوج كلمات. قالت له شنو بغيتي؟ قال لها بنت الناس راني كنشوفك هاد الايامات ومتبعاك وما بغيتش نهضر معاك حتى نشوف. قالت له شنو بغيتي؟ قال لها ودي راني بغيت نتزوج بك، الا قبلتي عليا راني بغيت نتزوج بك، ولكن خصنا نجلسو نهضروا على شي تفاصيل وانت تفهمي مني شي تفاصيل وانا نفهم منك. قالت له واخا هاد النهار ما مسالياش، ولكن غدا ان شاء الله نتلاقاو انا وياك فاش نخرج من الخدمة. حقا لا غدا. قالت كيفاش خرجت من الخدمة، جا عندها الباب الخدمة بالطوموبيل باش يهزها. قالت له ما نركبش معاك في الطوموبيل، زيد معايا القهوة على رجلينا ونجلسوا قدام الناس ونهضروا. داكشي اللي كان. مشات معاه على رجليها القهوة، جلسوا. قال لها اودي انا عجبتيني وبغيت نتزوج بك. قالت له هي هاد الكلمة قلتيها لي وانا تزوج بيا سيدي، راني محمل مسؤولية، عندي جدي جداتي، عندي امي، وكاينين خوتي، ولكن خوتي راه كبروا، كل واحد يتحمل مسؤوليته دبر راسو. قالت من الضربة اختي صافي بحال اللي تكررت، صافي خوتي هادو كما كانوا دابا يقدوا بمسؤولية، يقدوا براسهم، كل واحد يهز، ولكن خصني داكشي اللي كنعطي لوالديا في الشهر راه خصني نبقى خدامه باش نعطيهم داكشي اللي قسم الله في الشهر، هادي كنشرطو عليك. وزائد نعاودك القصة ديالي، انا شنو وقع لي، واحد السيد كان خاطبني، ها شنو كاين ها شنو كاين. قالك عاودت له كلشي بالتفاصيل، ما خبعت عليه لا حتى حاجة، اصغر حاجة قد قلتها له. قال لها بنت الناس شوفي هادشي كله اللي عاودتي له كله غنعوضك عليه. قال لها الا تقتي فيا والله حتى نعوضك على هادشي كله. انا نقول، قال لها نقول لك من هنا باش نتفاهموا، انا غادي تخرجي من الخدمة، انا واحد الانسان ميسور لاباس عليا، ما خاصنيش المراة تخدم، انا بغيت المراة اللي تجلس تربي وليداتها وتجلس في الدار. قال لها ما غيخصك خير، اللي بغيتيها تلبس تلبسي، تخرجي تساراي، نشريك الطوموبيل وندير كلشي، دوزك ال permis نشريك الطوموبيل، ولكن الخدمة ما تخدميش. ماشي قلت لك ما تخرجيش، خرجي فاش ديري وليداتك، خرجي سيري القهاوي انت وليداتك، خرجيهم للمدرسة، اجي فين ما عجبك سيري، غير الخدمة ما تخدميش. قالت له واش عندك شي شرط؟ قال هذا هو الشرط ديالي ديال الخدمة، ووالديك راني غادي نهزهم حتى نهار اللي نموت، ما حدي حي وانا هازهم. قالت له واخا نتشاور مع والديا ونرد عليك. انا دابا قالت له باش تفاهمنا انا وياك انا موافقة، ولكن كيبقى الراي ديال الوالدين ديالي من طبيعة الحال. قال لها من طبيعة الحال والديك هما الوالا. المهم مشات عند امها وجداتها، وجدها كانوا جالسين. قالت لهم اودي ها شنو كاين، ها شنو كاين، تعرفت على واحد السيد، ها شنو كاين، ها شنو كاين، ودابا السيد راه بغى يجي يتقدم لي وراني غادي نجلس من الخدمة. قالت لها بنتي الا بغيناك تزوجي، ولكن الا جلستي من الخدمة ما كاينش لي. قالت لها امي هادشي كله راني عارفاه، السيد راه غادي قال كيبدا داكشي اللي كنعطيكم في الشهر غادي يعطيوه لكم، وعاد يمكن راه يكون كي كنقولوا ال double. قالت لها صافي بنتي انا ما نوقفلكش في سعدك، الا كنت كان هكذا الله يسهل عليك، الله يسهل. قالك ربي ما كيشد بيبان حتى كيحل بيبان. المراة مسكينه كتخمم عاود المصروف الله يحسن العوان، والبنت واش غتبقى جالسة بلا جواج. المهم صافي تفاهموا، هضرات بقات جداتها كدعي معاها، قالت لها راني قلت لك داك النهار راه هاد الشيء اللي درتي مع هاد الراجل راه من الخير اللي مشى بحالاتو، ها هو طاح في اختك، ها انت كتشوفي. قالت لها اختك المحاين اللي دايزه راها ولات، قالت لها السعايه دايزه فيها، قالت لها لا حوايج مسقدين لا هي لا ونسيت. قالت اختها راه ولات عطاها الله وليدنا اخر مور هادوك وعاش لها. قالت كنتمنى على الله يبقى لها داك الوليد ما توقع له حتى حاجة، وراه عاش لها الوليد الثالث حيت ولدات البنيته هي الاولى وماتت، ولدات عاود الوليد ومات لها، ودابا الوليد راه عايش. قالت لها شوفي اختك عايشه والراجل ما كيهضرش قدام امو، والعجوزه هي اللي كتحكم وراها في المحنة بحيث انتي قالت لها مرضية وكتخدمي على والديك ربي سهل عليك ما بغالكش سماره. المهم ردات اخرى على الراجل، قالت له غير ها شنو كاين شنو كاين. صافي جاب حبابو جا عندهم خطب السيدة، تفاهموا على التفاصيل هادي صافي. قالوا شنو ما غنطولوش، قال لهم انا ما عندي علاش نطول، كلشي عندي، داري عندي، كلشي كاين، ما خاصني حتى شي حاجة، خصني غير. جاب حبابو خطبو تفاهموا صافي. قالوا من دابا شهر العرس. قالت لك صافي حتى هي البنت وافقات. قالت لك الحويجات اللي كنت شاريه نهار الاول ليا وداكشي عطيتهم لختي داتهم، صافي ما خليت حتى حاجة، حيت هي تزوجات عطيتها داك الحوايج داتهم. هاد السيد فاش خداني عاد خرج، قالت انا وياه شريت الحويجات اللي خاصيني، شريت هادي شريت هادي، ولكن دارو قالك مفرشه. انا قالت ما مشيتش مع دارو، دوزنا شي ايامات هو يعرض علينا، قال لك جيبي امك واجيو، وديت قالت امي وديت معايا جداتي ومشينا. جدي عيان شوية قالت ما يقدش يمشي معنا، ولكن ديت جداتي ومشينا. مشينا عندهم للدار، لقينا مو غير جات مو ما ساكناش معاه، غير فاش عرض علينا جات مو تما للدار، مو ساكنة في شي مدينة بعيدة اخرى، ولكن فاش قرب العرس وعرض علينا جات جلسات تما حتى يدوز العرس ولدها وعاد تمشي بحالاتها. قالت لك مشينا دخلتنا العجوزة، قالت لها بنتي ها الدار ديالك انا ما ساكناش معاك، قالت لك بيت النعاس كي داير، الصالونات كلشي. قال لها الا ما عجبتك شي حاجة دابا قبل العرس نبدلها. قالت له ما تبدل حتى حاجة، كلشي هادشي زوين واللهم لك الحمد عليه، صافي هادشي كلشي زوين ومفرشو مزيان وكلشي جديد ما كاين لاش. قال انا عاد زعما عاد ديك الدار بناها الدار ديالو وفرش وصافي. قالك تبارك الله عنده كراج من تحت وعنده البراطم من الفوق. المهم صافي رجعنا درنا العرس ديالنا سالينا ومشيت قالت لداري. اللهم لك الحمد. داك الراجل قالت ما كيقدش عليا، فاش كيجي قالت لك فراس الشهر كنمشي انا وياه كيديني، كنمشيو لشي هري كبير كيتقدا يهز الطحين يهز الزيت يهز الصابون يهز الجافيل يهز العدس اللوبيا، قالت كاع داكشي اللي كتحتاج ديال التموين، وكيهز بالزايد ماشي كيهز بالقليل، حيت السيد لاباس عليه كيهز بالزايد بال double. قالك الطحين كلشي. قالك حتى كنقول له واحد النهار الاول قالك ما كنتش عارفه، كنقول له علاش هادشي، كيقول لها غير هزي معايا وصافي. هزينا حتى وصلنا حدا باب شارجه الطوموبيل ديالو حتى وصلنا حدا باب الدار، هبط قال لها هبطي هادشي. قالت له لمن؟ قال هادشي جبتو لداركم. خبط لامي كلشي وكيعطيها. ديك الشهرية اللي كنت كنعطي لامي كيعطيها لها. وعاد الا كان شي دواء مع جدي وجداتي راهم مرض، كي الدواء ديالهم كيقول لهم هذاك راه سميتو نشري لكم الدواء ديالكم الشهرين، داك الدواء ديال الشهر كتعرفوا كل واحد باش مريض، هذاك الدواء ديالو بوحديتهم كيشري لهم. وديك الفليسات كيعطيهم لامي، كيقول لها بحال دابا الضو هادي ما الدار قالت راها ديالهم، تخلص الضو، تشري الحيمه، تشري هادي، ولا بغات تمشي لشي بلاصة. المهم قالت كيما كنت كنخدم كنعطي هذاك الشهرية ديالي كيعطيها لها حتى هو ومقدي. وفاش كنمشي قالت كان عند امي حتى انا قالت كتكون عندي ديك البركة، قالت كندور معاها كنهز نقول، كتقول لها بنتي راه خيرك مغرقنا، قالت لها غير شده امي، قالت لها ما عرفتش باش ربي مسهل عليا، راه غير بالرضا ديالكم وهذا الشيء اللي كندير معكم. خذ المهم ما نخليكش تبقاي منقوصه من شي حاجة، لبسي حويجات، خيطي. قالت جداتي كان نجي نشري لها حويجات هكذا نفرحها بيجيمات بينوار، ونشري جداتي حتى جدي نشري له جليلبه ونجيو نفرح بهم. وكيدعوهم قالت معايا مساكن، وكنقول لهم لا يطول لي لكم، لا يطول لكم عمركم. قالت اللهم لك الحمد حتى انا حملت وعطاني الله، قالت جوج تويميين، ولدت بنيته ووليد في الدقة الاولى، بنيته ووليد. دوزت قالت واحد المدة، ودابا عاوتاني راني حامله. دابا قالت ما عرفت شنو عندي، قالت ما كنمشيش نشوف شنو كاين، بقيت قالت غير صافي ما كنمشيوش. ودابا اللهم لك الحمد ما خاصني حتى خير. واختي كتطلب، كتقول، كتطلب مني كنتلاقاها دابا، كتقول لها اختي سمحي لي الله راني غلطت فيك، سمحي لي راني كنتخلص. قالت لها داكشي اللي دايز عليا راه ربي، حيت انت قلبك زوين ومرضيه، راه ربي ما سخرلكش باش تمشي لديك الدار. راه قالت لها غير صابره ما لقيت ما ندير وصافي. وما قالت لها راه ما قالت وليت انا كنحن في اختي ورطاب قلبي. حتى هي قالت فاش شاف ديك الحالة قالت كنعطيها اللي قسم الله، حتى هي فاش كان هذا كنصيفط لها اللي قسم الله، ماشي كنتقدى لها ولا شي حاجة، كنعطيها فليسات كما قالت باش تشري، كنقول لها شري حويجات لراسك. وخوتي قالت خلاص في الدار راهم في الدار الولاد راهم حتى هما مهليه فيهم واكلين شاربين، ولكن قالت الله يهديهم يتحركوا يخدموا حيت هما كيبقاو رجال. المهم قالت مولات القصة هذه هي القصة ديالي. المهم اللي عجباتو هاد القصة خليونا الراي ديالكم على القصة، والله يحفظكم. ديروا لنا اللايكات وديروا ال partage، الله يحفظكم. اللي بغيت نقولها لمولات القصة، مولات القصة والله العظيم الانسان اللي كيكون مرضي الوالدين راه ربي ما كيخيبوش، ما عمر المرضي الوالدين غيدوزو سيد ربي. هاد البنت منين مات باها وهي كتخدم عليهم وضربات التماره وما بغاتش تزوج على مسبة خوتها وهذوك، واللي جاي تزوج بها كتشرط عليه امها وجدها وجداتها، وربي كان غادي يلاقيها بهذاك هو سيد ربي بعدو عليها، ها هو جاب لها ربي فين تعيش. كي كيقولوا الله يسير الله يسهل عليك، الله يعطيكم شي خبزه اللي ما شافوها عينين ما قلبوها يدين. حتى انا غنقولها لكم المتابعين ديالي، سير الله يجعل سيد ربي يعطيكم شي خبزه ما شافوها عينين ما قلبوها يدين. يلا نقول لكم شكرا لكم، الله يحفظكم وبسلامه عليكم، الى اللقاء. كلكم كن je t'aime كم وكنحبكم، ونقول لكم bye bye، الى اللقاء الى الفيديو القادم، bye.